السلام عليكم. من اليوم الذكاء الاصطناعي ولا حتى في الواتساب ممكن تسألي على أي معلومة، ممكن أنك تجيبي المعلومة بكل سهولة، فقط أنك تضغطي على الزر كيف ما كتشوفوا. نخليكم على التفاصيل، يعني ممكن أنك تستعملي الأسئلة اللي هما موجدينها لكم محضرينها لك، وإلا أنك تكتبي السؤال ديالك وطرحي اي اطروحة عندك او اي حاجة بغيتي تعرفيها او اي معلومة بغيتي تعرفيها كتكتبيها في la barre ديال الاسئلة وكترسليها له، وكتبقاي كتواصلي معاه وتيجاوبك بكل شفافية على كل المعلومات كيف ما كتشوفوا. يعني غزو للواتساب، ومنه كنبداو كنستافدوا وكنتعلموا وتناخذوا المعلومة بكل سهولة وبكل بساطة، بلا ما télécharger حتى شي application ديال الذكاء الاصطناعي ولا انك تحملي اي برنامج باش تعرفي المعلومة. المعلومة يعني سهلة، كتجي حتى لعندك بكل بساطة. كتفتحي الواتساب، كتسالي السؤال اللي بغيتي وكيجيك الجواب جاهز، كتختاري اللي عجبك كيستافدك في الحياة اليومية ديالك، فتستافدي ايضا مع اوليداتك، وكتستافدي حتى الوصفات اللي كيعطيك الوصفات الطبيعية اللي بغيتيها او الوصفات ديال الطبخ.